ابا روح لي، هات لي، روح هات. اهلا وسهلا، مرحبا، ربي يحفظكم ان شاء الله. راه تمطر الله يبارك. هات لي رقم الهاتف حبيبي. 0776. 0776. 1502. 1502 22. 06 06 59. 59. 44. 44. 38. 38. 52. 22. وش فيها؟ خويا سمعت في التليفون 38. عطاو له، قال لك 35 وعطاو له 38. ايه مع l'assisté فيها ولا ما فيهاش؟ l'assisté. l'assisté لا لا. ما يمشيش. ايه ودينا شوية فورايا، افتح لي capot، افتح لي. قال لك عطاو لي ايه l'assisté، هما فيهم قد défaut تاع l'assisté برك. قال لك عطاو لي 35، فيها موتور تاعها double الركه. ايه. قال لكم ما ينقص ما والو، ما يزيد ما ينقص، معناتها كي تجبد la jauge ما تلقاه لا زايد لا ناقص. راه كاين محسوبك شي عود حتى يزيد موتور ساكت يدور زين. لا لا، اللي دوا يلقاو ما يلقاوش. والله غير نوض. لا لا، بلا ما تنور، بلا ما تنور. انت وراك ساكن حبيبي خويا؟ قال لكم راني في عين بوسيف، تبيع وتبدل ولا تبيع برك. الا كانت تبديلات تكون مليحة ما كاش مشكل. قال لكم هو تاع المقابلة. قال لكم نبيع ونبدل. ايه عيطوا عليها، راه في عين بوسيف. ومرحبا بكم على كل حال، رانا في عين بوسيف. قال لكم سافر بالكرات. ال boîte زينة، ال boîte قال لكم boîte vitesses زينة، السبيغه فيها باب هذا اللي منا فيها ال pare-chocs زوج، فيها côté هذا تقريبا peinture كاع 20 peinture، هذا فيها l'aile arrière وفيها الباب هذا l'aile arrière. شوف فيها باب اللي من هنا وباب هذا ولا l'arrière ال malle ال pare-chocs زوج، هذا فيه مسبح. النقع راكم عارفين carrosse 35 36 وش راح تزيد. هاي ربي يسافر، قال لكم تسافر، ربي يحفظكم ان شاء الله والسلام.